جوج قصات، واحدة ثلاثة مغاربة حصلوهم الشهر اللي فات في الخزيرات، عندهم تليفونات و ordinateur، شي محاميين، وديك المحاميين هما المحاميين د الرئيسة د مدريد ايوسو، واللي عندهم في ديك ال ordinadores اشياء مهمة كتخص الرئيسة د مدريد وكتخص حتى pareja ديالها، يعني الراجل ديالها ولا صاحب pareja، اللي هما بجوج بهم متهمين بزاف د الحاجات في مدريد، والقضية ماشية في العداله. ولكن هاد المغاربة دخلوا غيسوا، دخلوا حتى ثلاثه، واحد مواليد سبته عنده يعني جنسية اسبانيه، هي عندها 60 سنه، حاجة تبارك الله عليك الحاجه، الله يبارك، وواحد الطفلة عندها 20 سنه. المهم هاد الناس هادو راهم طلقوهم في الاخر. غادي نعاودكم القصة كاملة ونعاودكم حتى واحد القصة اسبانيوليه مشابهه، الدولة التليفون بجبراتو في طنجه، وقضية يعني فرحانة فرحانه، خرجت كتشكر المغاربة والبوليس المغرب وكل شيء، يعني في واحد الوجه واحد الوقت صغير صغير جابوا لها صوالحه، والقصه يعني ديالها مثيرة. في اسبانيا ما داروا لها والو، المغرب بحسن الحظ التليفون ديالها وصل المغرب. وهاد القصة المغاربة هادو اللي عاودت لك عليهم هادو، شوف هادو مغاربة عيشارين سرقه، يعني ماشي هما اللي سرقوا. دابا والدليل في الامر، دابا ال rapport ملي كيقراوه البوليس وضربوا عليهم، جبروهم عندهم سوابق كيشريو السرقه، هي هذه ماشي اول مرة، وهذا من حسن حظهم، لحقاش الا كان مشاو ما كشروا السرقة ما والو، راه كانوا مشاو فيها. نقول لكم الحقيقة هي كاملة، لماذا؟ حقيقة كاملة بان محاميه ديك الصديق د ايوسو مشات عملت déclaration، ال déclaration كانت في واحد الحفلة، déclaration rapport ديالها هكا قالتو، كانوا في حفلة في عيد ميلاد شي اشخاص في الليلة راس العام، في الليلة راس العام، ومشات mais جاو جبروا الدار تخملت في جهة طوليدو، في جهة نواحي مدريد، الدار في عندهم تما تخملت، داو لهم ordinador، داو لهم فيهم despacho ديالهم في الدار، دارهم كل شيء، يعني جوج ordinadores و iPhone وشي طابليت. المهم مشات ديكلارات، قالت واش داو لكم فلوس في الذهب شي حاجة؟ لا قالت والو. المهم يعني كانوا خابطينها خبيط وما عارفين والو، محاميين كتعرف اغلبية ديالهم، كاينين ناس ملاح وكاينين المخزن قال له اخويا جات guardia civil راه عطينا تاك تاك، عطينا localización، localización في اليكانتي. اليكانتي مشكلة، لماذا؟ هما ما يقدروش في اليكانتي يمشيو ويدخلوا السلام عليكم وعليكم السلام، ما تعرفوا اسبانيا خصهم ال orden وخصهم ال orden del juez ما يقدروش يدخلوا فيها، هذه معروفة في اسبانيا، وماشي في اسبانيا بزاف الدول، بزاف الدول كاينه الدول خبط وزين. المهم هذه دولة القانون، شبروها اخويا، قال لك المهم دابا ما عملوش، حنا طلبنا الاذن باش نمشيو، الى بقى داك التليفون تما حنا نشبروا الاذن، نمشيو اليكانتي نشوفوا وغندخلوا لنا ديك ال localización بالضبط، غنمشيو نشوفوا التليفون فين هو. تعطلوا شوية، تاك تاك تاك، ديك المحامي دخل في هذاك ال iPhone ديالو ولا هذاك، محامي ومحامي جوج عندهم مكتب، دخلوا قال لك بابا التليفون ال iPad اللي عندنا تسرقنا مع ديك الصوالح هو في الخزيرات، في aéroport، في ال port خزيرات، في ميناء الجزيرة الخضراء، يعني في ماشين خبر فراتك طنجه العالية الى كاساباراتا. يا بابا اللي ما كيعرفوش كاساباراتا، الناس طنجه كيعرفوا كاساباراتا، اسمه على مسمى. المهم والناس اللي ما كيعرفوهاش مغاربة اخرين، هذه في حد درب غلف، يعني بيع والشراء، المهم كلشي كيتباع تما وكلشي كيتشرى، الله يبارك شاطرين. مشى تاك تاك تاك، خزيرات الامور سهلة في ال port، تاك تاك الفا الو الو، واحد التليفون تما، ها كيفاش ها كيفاش، مشاو شدوا لك ديك ثلاثة مغاربة، شدوا لك ديك ثلاثة مغاربة، localización تاك تاك، policía policía تاك تاك، هاري شنو عندك تما، شنو عندك؟ ما عندي والو ما عندي والو، عندك واحد التليفون هو داخل في الطوموبيل وديك التليفون مسروق، ها كيفاش؟ لا ما عنديش ما عنديش تليفونات الناس، كيفاش؟ ها هو شدوه، انا كتعرف شدوه، شداو هذيك التليفونات وهذيك الطوموبيل، بعدك جبروا furgoneta عامرة عامرة بالتليفونات. المهم الخبر في راسك الله يبارك، كاينه حلال وكاينه اللي مش حلال تما، كاينه هكا وكاينه هكا، المهم كل واحد وكيفاش كي buscar la vida. هذاك ماشي السوق ديالنا، حنا كنعاودوا القصة باش الناس يعرفوا القصة الحقيقية ويستافدوا، ما يمشيوش يشريو شي حاجة. حذاري. حذاري تمشي تشري شي حاجة يا بابا مع عند شي واحد ما كتعرفهاش، راه ممكن ديك الحاجة تكون مخبوطه، مشي دار، ديك الدار وقعت فيها شي دراما كحلة، ولا يكون عملوا شي واحد شي حاجه، ولا الله يحفظ. ممكن والله العظيم من ممكن باش تستافدوا من هاد القصص بحال هذيك. المهم شدوا هذوك المغاربة هذوك، الله يبارك، طلعوهم تاك تاك، زيد زيد، تاك تاك، داهم البحث. لماذا؟ لان هذاك التليفون فيه وهذاك ال ordinateur فيه معلومات خطيرة جدا، هما اصلا كيبحثوا عليها، كيشوفوا واش التليفون دخل تكونيكتا واش ما تكونيكتاش. الا كانت كونيكتا القضية راه قضية حامضه، الا ما كانتش ما تكونيكتاش عاد تقولنا شكون اللي سرق الدار، واش سرقتو نتوما اللي سرق الدار ولا ما سرقتوش. ولكن كما اللي باين في الامر هما ما كيشريو، يعني كيشريو ويعاودوا البيع، لهذا قضية غتكون عندهم سهلة لحسن حظهم. المهم باختصار هذيك الناس راهم طلقوهم البحث، طلقوهم الناس كيقول لك شادينهم، راهم طلقوهم والبحث خدام باش يعرفوا الحقيقه. هذا ما كان. المهم هذه قصة باش العبره، باش الانسان يستافد منها. اما القصة الاسبانيوليه هذه بعجاله غادي نعاودها لكم وانت اسمع وشوف وفهم، صافي انا ما كنشرحش. يعني كل واحد يفهم القصة كما هو كيفهمها، الله غالب عليا. انا نعاودكم قصة بعجاله. السيدة الاسبانيوليه سرقوا لها التليفون في اسبانيا، ولا التليفون، نعم سيدي، مشات ديكلارات في التليفون، داوها لها تاك تاك تاك، ديكلارات كما ديكلارا المحامي. مشى له normal، عندك الايميل، عندي ال IMEI، localisation، تليفون هو في جهة مدريد ولا في جهة، عرفوا التليفون هو. سير دابا نعيطوا لك، دابا نعيطوا لك، دابا نعيطوا لك. السيمانة الاولى الثانية جازت، السيدة كتدخل تبر localisation التليفون فين هو، تليفون واحد اخر، كتجبر التليفون ديالها حبيبي فين هو، كتجبر التليفون ديالها طنجه. وهذوك ديك الاسبانيوليات اللي ما عندهم شغل، التليفون قطعت ال billet، جبرت ال billet رخيص، قطعت ال billet، مشات من جهة طنجه، البوليس direct المطار، تاك جيت مور التليفون ديالي، تاك تاك تاك، كيفاش هو في طنجه، اعطينا localisation. اسمع حبيبي، اسمع اسمع، هادي تعجبك. عطينا localisation 24 ساعه، اسمع localisation التليفون فين هو، واحد البلاصة ما نقولكش شنو البلاصه، انا قلتها في الاول. شوف مشاو كيجبروا التليفون في شي محل، تاك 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 باك، دخلوا، السلام عليكم، هاد التليفون هو عندك، عطينا هاد التليفون هو ايفون، جيب شي اخويا عندنا هاك تفافه، sinon هاد شمخ لك التليفونات كاملين ما جبتيهم، صافي تعاون مع الناس هكذاك. التليفون ديالك هو هذا؟ Oui madame، هو مسيو، هاك هاكا señora، tenga tu teléfono، هاك التليفون ديالك، السلام عليكم. Billet l'avion تعاملوا معاها، واقيلا رجعت ديك النهار باطل، خبر في راسك. 24 ساعة كانت هي في دارها. شوف كيفاش قضية كيما تعرف الفرق بين هنا ولهنا. المهم هادو قصاص كنعاودو لكم باش الناس يحفظ يحدي راسو باش ما يطيحش في الفخ اللي كيطيحوا فيه بزاف ديال الناس، كيمشيو يشريو الصوالح والقضية التليفونات صافي محروقه. يعني هاد التليفونات اليوم ماشي هاد التليفونات قدامين، التليفونات اليوم راه باينين، خبر في راسك راه باينين اصاحبي، راه التليفون فيه ال localisation، راه يشدوك يا بابا، صافي بابا. المهم ما نطولش عليك، والسلام عليكم ورحمة الله، وما تنساوش بشي هكا وشي partage وكذا باش الانسان عاود يعطيكم شي محتوى هادف، يعني الانسان يستافد منه. هاد القصص هذه ماشي عشوائيا، واقعيا، واصلا تقدر توقع لاي واحد، وبزاف الناس يستافدوا منها باش يعمل attention. يكون عايش شي بكتريتا، احبس اخويا، لا 50 اورو رخيصه، 20 اورو لا اخويا، نصورها ولا شريها من انترنت، على الاقل نفلاشي، الا شريتها من انترنت على الاقل نعمل l'écran، نصور l'écran باش انا شريتها من الموقع في تباعت. والطوموبيل، ها الطوموبيل، لا الطوموبيل مشيتي فيها، ها بكشليطه، ها vélo، ها moto، اي حاجه، تليفون، اي حاجة عندك la preuve. راه ما تعرف اي مشكلة تقدر توقع لك من غدا، وانا نحكي لكم كيفاش. والسلام عليكم ورحمة الله.